السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم وشكرا لفتح هذا الفيديو اللي راح استعرض فيه هذه الجهازين، الميت باد 11 والميت باد برو. الجهازين مشابهين لبعض، إما فقط نوع المعالج مختلف، حجم الجهاز. في البداية يليت تعملون اشتراك في القناة وتشاركون المقطع وتضغطون زر اللايك، وخلونا نبدأ في مراجعتنا. الأجهزة الفائقة أو سوبر ديفايسز، وهذه فكرة ذكية جدا من هواوي اللي تخليك أنت تستخدم عدة أجهزة من هواوي وكأنها بروح واحدة، وخصوصا مع القلم والكيبورد. بالنسبة لي أضافوا كثير من الأمور اللي فيها ذكاء في استخدام سواء الكيبورد أو القلم. على فكرة الكيبورد هذا والقلم لازم تشتريها منفصلة. طبعا القلم ينشحن، احنا مجرد ان نضعه على الميت باد برو فهو على طول راح يبدأ في الشحن. القلم احنا ممكن نستخدمه في تحريك الشاشة، وبنفس الوقت احنا ممكن نستخدمه في الكتابة وفي الرسم، وزي ما هو ظاهر لكم في الشاشة الآن هذه إحدى الرسمات اللي أنا حاولت أرسمها، وبنفس الوقت أستخدم ميلان القلم سواء أني أرسم من رأس القلم مباشرة أو أميل يدي عشان أرسم من الأطراف كأنه قلم حقيقي. يعني اللي يرسمون على الفحم أو قلم الرصاص ممكن يكون كلامي واضح جدا بالنسبة لهم، لأنه تختلف زاوية الرسم في مسكة القلم وتحديدها أيضا. وعلى فكرة في كثير من التطبيقات المعتمدة واللي تتفاعل كثير مع هذا القلم. ولاحظوا معي هذا القلم نقرتين يتغير من قلم إلى مساحة، فخلونا نكتب الحين من القلم، أعطيه نقرتين راح مساحة، أمسح اللي أنا كتبته. بتكلم الحين عن خاصية اسمها فري سكريبت. الفري سكريبت هذه إيش تقول لك؟ لما تكون في أي مكان فيه بحث، يعني على سبيل المثال أنت بتبحث في الإعدادات بداخل الجهاز أو بمتصفح تبغى تبحث وتبغى تكتب بسرعة، فتنقر نقرة على مكان البحث وتكتب مثلا، خلونا نحط www، راح يحولها إلى www كأنها نص. نجي نتكلم عن السماعات والمضخم اللي موجود فيها، هذه تجربة بحد ذاتها جدا رائعة. على فكرة أنا دخلت على موقع اليوتيوب وشغلت مقطع موسيقي، اسمعوا. نجي نتكلم عن تجربة الصوت. زي ما تشوفون الجهاز محاط ب8 سماعات، وهذا يعطينا تجربة صوت محيطي عالي جدا. بالنسبة لمشاهدة الأفلام فهذه تجربة جدا جميلة. أنا حملت ملف النتفليكس APK واشتغل عادي جدا وتفرجت على فيلم، فأعطاني حتى توزيع الأصوات من اليمين واليسار، خصوصا لما يكون الجهاز مواجه لك فأنت تسمع الأصوات تجي لك من يمين ويسار بشكل جميل جدا ومختلف. تجربتي مع الكمبيوتر وهذا التابلت كانت تجربة جميلة جدا، بدون أي وصلات أو كيابل أنا قدرت أربط الكمبيوتر في هذا التابلت. طبعا أنا استخدمت الكمبيوتر اللي هو خاص بشركة هواوي أو كمبيوتر الديسكتوب، وتقدرون تستخدمونه أيضا على لابتوب هواوي، وإذا كان يدعم خاصية هواوي شير. هذه تقنية من هواوي وهي اللي تمكن الأجهزة أنها تتصل في بعضها. عن طريق برنامج هواوي مانجر قدرت أنا أستخدم الميت باد برو كشاشة إضافية للكمبيوتر اللي عندي، ويطلع لي 3 خيارات. الخيار الأول الميرورينج أو الانعكاس، كأنه مراية، يعني الشاشة اللي معاي راح تنعرض على شاشة التابلت بنفس الوقت. وعلى فكرة نقدر نتحكم بالكمبيوتر من نفس الشاشة اللي تنعرض على التابلت، أو نقدر نتحكم من الكمبيوتر من نفسه من الماوس، وهذه خاصية جدا رائعة، خصوصا إذا كان فيه شخصين وعندهم بعض الملفات اللي يتشاركون فيها، فكل واحد يقدر يبدي ملاحظاته
من خلال واحد على الكمبيوتر والماوس، والآخر عن طريق لمس أما الخيار الثاني اللي هو الإكستند أو الشاشة المتمددة، يعني يخلي لنا 2 ديسكتوب. وعلى سبيل المثال فتحت أنت صفحة على الإنترنت وجالس تقرأ منها بعض المعلومات، تقدر تخلي التابلت شاشة إضافية وتفتح عليها برنامج وتعبي البيانات اللي أنت تاخذها من الشاشة الأولى، فيكون كأنه عندك شاشتين. أما الخيار الثالث اللي هو راح يبقي شاشة التابلت زي ما هي، وأيضا شاشة الكمبيوتر راح يبقيها، لكن تقدر تدخل بالماوس إلى التابلت وتقدر تحط ملفات أو تسحب ملفات، لكن راح يكون في مزامنة كاملة ما بين هذه الجهازين. الموجود في هذه الجهازين متجر تطبيقات هواوي اللي هو اب جاليري، وموجود فيه عدة تطبيقات، سواء تطبيقات اللايف ستايل، تطبيقات السوشيال ميديا، تطبيقات الخاصة بالقلم او الاعمال او الترفيه، وحتى الالعاب. ايضا عندنا تطبيق البيتل مابس، هذه الخرائط الجديدة من شركة هواوي. حسب تجربتي الخرائط هذه كواجهة استخدام جميلة جدا، مع نظام التشغيل هارموني او اس، المالتي تاسكينج والسكرين الصغيرة، نقدر احنا نقسم الشاشات ونقدر نفتح مثلا الخارطة، نتبع مثلا لوكيشن، وبنفس الوقت نقدر نستخدم تطبيق آخر وتطبيق ثالث بدون ما نضطر اننا نغلق احد التطبيقات. هذه ميزة جدا جميلة، المالتي تاسكينج، وايضا استخدام عدة تطبيقات بنفس الوقت وتقسيم الشاشة. كلا الصندوقين بداخلها الشاحن، وايضا كيبل اليو اس بي تايب سي، وايضا وصلة للي يبغى مثلا سماعة خارجية 3.5 ام ويشبكها عن طريق اليو اس بي تايب سي. وهذه ايضا موضوع يؤثر على حجم الجهاز، زي ما تلاحظون الجهاز نحيل جدا من الخارج. الازرار الخارجية عندنا زر رفع وتقصير الصوت، عندنا ايضا زر التشغيل، وايضا منفذ لشريحة ال 5G او البيانات. طبعا الشريحة 5G متوفرة فقط على نسخة الميت باد برو اللي هو بالحجم الأكبر. وش احجام الشاشات؟ الميت باد 11 بنفس اسمه تقريبا، يعني حول 11 انش اللي هي 10.95 انش او بوصة. اما الميت باد برو فهذا 12.6 بوصة. نظام التشغيل في هذه الأجهزة هو هارموني او اس. نظام هارموني او اس طورته شركة هواوي حتى يكون نظام التشغيل الخاص فيها. وش ميزة نظام التشغيل هذا؟ طبعا أول ما بدأوا في برمجة هذا النظام قالوا إحنا نبغى نظام ينفع لكل الأجهزة، يعني نقدر نحطه على التابلت، نقدر نحطه على الكمبيوتر، نحطه على التلفزيون، على الثلاجة، على المكيف، على الفرن، على الساعة، على سماعات الأذن، على النظارة، حتى يكون موائمة كاملة. وأيضا استخدموا حاجة اسمها سوبر ديفايسز أو الأجهزة الفائقة، إن الأجهزة تقدر تتخاطب مع بعضها. أعتقد اختلافات اللي موجودة ما بين الأجهزة إنه هواوي ميت باد 11 راح يجي برام 6 جيجا بايت، وراح يجي بسعة تخزين 128 جيجا بايت. أما الميت باد برو راح يجي برام 8 جيجا بايت مع سعتين تخزين، إما 128 أو 256. المعالج على الميت باد 11 راح يكون سناب دراجون 865. أما الميت باد برو راح يكون معالج من هواوي اللي هو كيرن 9000 اي، سواء في استخدام العمل، في الاستخدام الشخصي، وحتى في الجيمنج. أنا جربته في الجيمنج، كانت تجربة جدا ممتعة وأيضا ثرية من ناحية نوع الشاشة. عندنا الميت باد 11 نوع شاشته LCD IPS، أما في الميت باد برو فهي OLED.
وما لاحظت اختلاف الكبير بين الجهازين من ناحية الشاشة. والجميل في تصميم الجهاز انه حواف الشاشة جاية على كل الاطراف، حتى كاميرا السيلفي موجودة من ضمن الحواف، يعني ما عندنا النوتش او النتوءات اللي راح تزعج البعض في مشاهدة مثلا صورة كاملة أو مقطع فيديو، فيلم، أو خلال الرسم. وهذه نقطة بتكلم عنها وهي تجربة القلم. نجي نتكلم عن البطارية. الميت باد 11 راح تكون بطاريته 7250 ملي أمبير، أما الميت باد برو فبطاريته 10050 ملي أمبير. وبصراحة أنا جربت أشبك الشاحن على الميت باد برو واعتقد اعطاني 1% في كل دقيقة، يعني شبكته تقريبا ثلث ساعة واعطاني 22%. لكن تذكروا اني اتكلم عن بطارية 10050 ملي امبير، فالجهازين كلها تدعم الشحن السريع، والبرو يدعم الشحن الخارق. وبتكلم عن الكاميرا. هذا استعراض لبعض الصور اللي أنا التقطتها سواء بالكاميرا الخلفية أو من كاميرا السيلفي، إذا كان عندي ميتينج أونلاين، إذا كان عندي اتصال فيديو، إذا كان عندي تصوير لمستندات أو تصوير فقط لتوثيق اللحظات. والكاميرات كلها مشابهة لبعض، هي الكاميرا الخلفية 13 ميجا بكسل، أما كاميرا السيلفي فهي 8 ميجا بكسل. أما من ناحية الاتصال فهم يدعمون واي فاي 6، وتعرفون هذه تقنية جديدة عبارة عن تطوير لل5 جيجا هرتز، خلوا السعة حقتها أقوى وأكبر والمدى أبعد. بالإضافة أنه الميت باد برو يدعم شريحة اتصال فائق السرعة 5G. وعلى فكرة وزن الجهازين جدا مقبول، أنا بالنسبة لي يعني لا هو ثقيل ولا هو خفيف مرة، لكن عندنا الميت باد 11 يجي 485 جرام، أقل من نصف كيلو، أما الميت باد برو فهو يجي 609 جرامات، وهذا تقريبا يعني تحس انك ماسك جهاز معك. بالنسبة للجهازين الشاشات كلها حاصلة على السيرتيفيكيت او شهادة TUV، وهذه الشهادة تقول لنا انه هذا الجهاز مر باختبارات انه امن على العين وعلى البصر، خصوصا لما نعطيه الاطفال، لانه فيه وضعية خاصة للاطفال سواء على الميت باد 11 او الميت باد برو. التحويل الى وضع او نمط الاطفال جميل جدا، انت مجرد انك تدخل تقدر تحط باسورد له او رمز وتخلي الطفل يمارس اللعب في هذه المساحة بدون ما يطلع من هذا التطبيق، وممكن يحذف ملف او يغير في بعض اعدادات الجهاز. خاصية جميلة جدا. النظام بالنسبة لي انا اشوفه سريع جدا وراح يدخل في السوق ويكون منافس، نظام فعلا سريع، بالإضافة إلى الأمان اللي واضعينه بهذا النظام. طبعا ركزوا على نقاط كثيرة حتى يسدون الفجوات، بالإضافة أنهم يقيمون سنويا مؤتمر يتكلم عن الشفافية والخصوصية بخصوص استخدام البيانات والنظام وكل الأمور اللي تتعلق بالحماية والسايبر سيكيورتي. في الختام أتمنى أني ما طولت عليكم، لكن حرصت أني أذكر كافة المواصفات وكل المميزات وأنقل لكم تجربتي في جهاز الهواوي ميت باد 11 وأيضا الميت باد برو الإصدار الثاني، وراح أكتب لكم كافة التفاصيل الأخرى في صندوق الوصف بالأسفل. لا تنسون تضغطون على زر الاشتراك وشاركوا المقطع مع أحبابكم واضغطوا لي على زر اللايك، ويا ريت تسيرون علي على حسابي على تويتر باسم طارق الجاسر، وأنا موجود في أغلب السوشيال ميديا باسم طارق الجاسر. أترككم في حفظ الله ورعايته، ومع السلامة.